شوف، لازم تقوية الجبهة الداخلية في الجزائر حتى نقدر نهضر مع العالم. كيف جبهة؟ بيناتنا ماناش متفاهمين. ماناش نجاهدوا استاذ ناصر باش نتفاهموا. ماكش تجاهد. ما نزيدوا نحصلوا في المغرب. كل شيء من تحت ما يسفل، هما من يحكمون الكرة الأفريقية. يعني التعادل امام بوركينا فاسو سببه المغرب. ليس بتعادل يوسف. شوف ليس بتعادل، ولا ربحنا عند ربي يا يوسف، تاقي مولاك. Le match هذا كان يروح ب5 ولا ب6 للجزائر. هل ترى le but qu'ils ont marqué البوركينا فاسو صحيح؟ صحيح. ليس بصحيح يوسف، لو كان تتقن مليح كما قال واسمه الحاكم المغربي. ربي يهديك استاذ ناصر، صحيح. ربي يهديني. صحيح 200%، كل الحكام قال لك صحيح. كل الحكام قال لك صحيح. نعم. وما كاينش 3 ضربات جزاء في التلفزيون تاعكم واقع. كاين ضربة جزاء صحيحة. ضربة جزاء واحدة. اتقي الله يوسف. واحدة، الاخرين غير متعمدة. يوسف هناك والله شوف، لازم تقوية الجبهة الداخلية في الجزائر حتى نقدر نهضر مع العالم. كيف جبهة؟ بيناتنا ماناش متفاهمين. ماناش نجاهدوا استاذ ناصر باش نتفاهموا. ماكش تجاهد. حبيت نقول لك باللي جهاد هذا، نقول لك باللي جهاد يوسف. لماذا؟ لو كان نطبع مع المخزن هذا والإسرائيليين احنا اللي راح نحكموا في لجنة التحكيم، ولكن الجزائر بسيادتها وبرؤسائها وبشعبها الموت موت واحدة والأسباب متعددة. ظلم على ظلم يا يوسف، راهم contre الجزائر. لما تشوف صحافة أوروبية شبه أوروبية تتكلم بأن الجزائر محقورة، هنا تعرف واش معناتها يوسف. ما تقوليش أنت الجزائر باستطاعتها. شوف يا يوسف.